Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On continue sur le cours Analyse et conception orienté objet, bien sûr en utilisant UML, Unified Modeling Language. Donc, les dernières séances, on a bien sûr les définitions du processus de développement logiciel, l'UML c'est quoi, ou le diagramme des cas d'utilisation, ce qu'on appelle use case. On a des diagrammes de contexte, on a des exemples où on a corrigé des examens de passage, les examens de passage partie use case. D'abord, on va les diagrammes اللي عندنا. غنشوفوا دابا ce qu'on appelle la notion de scénario. راك تهضرت عليها rapidement في use case. Donc, غنهضروا عليها دابا شنو هي un scénario. Donc, le scénario est au cas d'utilisation ce que l'objet est à la classe. Donc, un cas d'utilisation propose un comportement nominal nommé scénario nominal. Donc, ça veut dire quoi ce scénario? Donc, on a bien sûr le diagramme de cas d'utilisation. C'est-à-dire les acteurs ou les cas d'utilisation. Donc, les acteurs, les cas d'utilisation, les fonctionnalités qui dire l'application d'elle. Par exemple, il peut, par exemple, je sais pas, créer, acteur peut créer, par exemple, des comptes. Là, je sais pas, peut commander, pour la passer une commande, peut faire. C'est-à-dire les fonctionnalités globales. C'est des fonctionnalités détaillées. C'est-à-dire le titre de la fonctionnalité. Mais ça ne fait que la fonctionnalité qui fait que l'application d'elle. C'est les étapes d'elle. ولكن كنت قلت لكم انا في الديسكريبسيون ديال l'étude الكا ديتيليزاسيون كل كا ديتيليزاسيون في الديسكريبسيون ديالو تقدروا ديروا بزاف المعلومات لو نون ديالو ديسكريبسيون صغيره ديالو وكنت قلت لكم تقدروا ديروا حتى لي زيتاب لي ديفيرون ايتاب اللي وصل منه تتسمى هذيك لي زيتاب هما لو سيناريو يعني لو سيناريو ديال هذاك الكا ديتيليزاسيون وتقدروا يكونوا بليزيور سيناريو ماشي غير سيناريو واحد ولكن غالبا تيكون واحد السيناريو اللي عادي ونورمال تيتسمى لو سيناريو نومينال يعني شنو هما دوك لي زيتاب العاديين باش تصايب هذيك لا فونكسيوناليتي اون سيبوزون كو ما يوقعش عندي واحد ليرور باغ اكزومبل جو سي با عندي واحد لا فونكسيوناليتي باغ اكزومبل غنشوفوا دي زيكزومبل هنا دونك نكملوا بعدا في لي ديفينيسيون ان كا ديوتيليزاسيون بروبوز اوسي ان او بليزيور كومبورتمون التيرناتيف تيتسموا سيناريو التيرناتيف يعني كاين السيناريو نومينال قلنا هو العادي ou scénario alternatif, chacun représentant un cheminement particulier dans le cas d'utilisation. يعني تيقول par exemple هنا supposons في هذاك السيناريو العادي par exemple في étape 1, étape 2, étape 3 المراحل. scénario exceptionnel غنقولوا supposons étape 2 وقع فيها une erreur ولا un problème في l'application ديالي par exemple mot de passe كندخلو خطأ ولا شي حاجه دونك تنزيد واحد l'étape 4 اخرى بيناتهم ديال التريتمون ديال ليرور ديال المود باس نغودوموندي ليه واحد المود باس جديد دونك تندير واحد السيناريو جديد فيه هذاك التريتمون ديال هذيك ليكسيبسيون ولا ديال هذيك ليرور دونك تكون عندنا بزاف ديال لي سيناريو بوسيبل غير هو بيان سور في الديسكريبسيون في الاول حنا ما تنديروا غير سيناريو واحد اللي تكون نومينال السيناريو اللي تكون زعما نورمال سيبوز ما وقع حتى خطا حيت بيان سور هاد الديغرام دو كا ديوتيليزاسيون كما قلنا هذا غير ستان ديغرام كما تنقولوا فونكسيونيل اللي تنديفينيو فيه لي فونكسيون ديالنا ما تندخلوش بيان سور في الديتاي ديال الديتاي راه غادي يجي من بعد في الديفلوبمون في الكوداج وفي لي كونديسيون انسي دو سويت والديتاي شويه غيجي اكثر في الديغرام دو كلاس اللي غنشوفوه من بعد اسكو زا كومبري دونك هنا les scénarios là qui bien sûr un cas d'utilisation décrit aussi les situations qui sont exceptionnelles. L'idéal est de créer suffisamment de scénarios couvrant l'essentiel d'un cas d'utilisation. Il est inutile d'identifier tous les scénarios possibles. Bien sûr, même que je dire les scénarios كاملين. ما يمكنش لان ان كا ديتيليزاسيون يقدروا يكونوا لي زيرور اللي يقدروا يطيحوا يكونوا بزاف ما يمكنش انت تبقى دير كاين السيناريو الاول الثاني الثالث الرابع الخامس ودير 20 سيناريو حنا لا ماشي هذا هو الهدف هادشي غيبان من بعد في لابليكاسيون ملي تبغيو ديروا الديفلوبمون ان شاء الله دونك هنا المهم عندنا هو غير بور دي سوسي دو دوكيومونطاسيون دو فونكسيوناليتي دير واحد السيناريو على الاقل واحد نومينال ولا جوج لواحد كل كا ديتيليزاسيون اذا كومبري دونك نكملوا هنا اكزومبل دو سيناريو كما قلنا باغ اكزومبل كا ديتيليزاسيون بروندر اون كوموند Donc, l'utilisateur, donc, il peut prendre une commande. Dans le cas d'utilisation, prendre une commande, on déroule les scénarios d'ILO. Bien sûr, description d'ILO, il y a dit. Le nom d'ILO, il y a prendre commande. Contexte, donc système, par exemple, de prise de commande par téléphone pour un club de loisirs.
Donc, par exemple, il y a l'application d'IANA. L'objectif, donc le membre, après avoir consulté son catalogue, téléphone pour commander. Par exemple, scénario de prendre une commande. Donc, par exemple, le télévendeur identifie l'internaute. Donc, le membre choisit les articles commandés. Donc, nous devons passer une commande. Étape, c'est sélectionner les articles, par exemple, les barrettes. Donc, c'est l'étape dernière. L'étape, par exemple, le système accepte la commande. Donc, il faudra dire l'étape tu cliques là OK ou la commander. Le système va accepter la commande. Ou le système envoie la commande à la logistique. La demande directe envoyée à la logistique, باش يديروا لك la livraison من بعد. Elle a compris. دونك هذه هي باغ اكزومبل سيناريو عادي. هاد لي سيناريو على حسب الشركه اللي تكون خدام فيها، على حسب الكيت شارج تيشرح لك لي زيتاب كيفاش خدامين في هذيك ليتود دو كا. حيت كما قلنا في هذاك الكا ديوتيليزاسيون اذا كومبري، حيت الكا ديوتيليزاسيون قلنا راه تيتر فونكسيوناليتي، ولكن الناس بغات ديفلوبيها راه غديفلوبيها بدي زيتاب. يعني شنو اول حاجه خصو يدير، شنو خصو يدخل انسي دو سويت. دونك هادو تيتسموا لي زيتاب ولا لو سيناريو ولا لو سيناريو نومينال. دونك le scénario, كما قلنا le scénario décrit et le scénario idéal. Que se passe-t-il si قال لك هنا تقدر ديروا d'autres scénarios. Par exemple تقدروا si l'internaute n'est pas un membre du club شنو خصكم ديروا؟ تقدروا ديروا واحد تزيدوا des étapes اخرين scénario de s'il n'y a pas assez d'articles dans le stock, s'il n'y a plus d'articles en stock, l'internaute a eu un accident de paiement par le passé. راك l'internaute يعني متي عنده واحد الباسي في الخلاص ماشي هو هذاك ما تيخلصش باغ اكزومبل. دونك هنا تقدروا ديروا دوطخ سيناريو تزيدوهم لهذاك الكا ديوتيليزاسيون، ولكن سي با نيسيسير ديروا هادشي كامل. هادشي انت وجهدك في لاناليز. بحال لا كونسيبسيون لاناليز، هاد لاناليز فونكسيونيل ما يمكنش تضيع معاه عاوتاني وقتك بزاف. دونك هنا تدير غير سيناريو واحد زعما ها كيفاش خدام دغيا باش تشرح تتفهم به، ومن بعد راه في لا كونسيبسيون ومن بعد في لا رياليزاسيون راه غادي غتدخل في الديتاي وغتشوف الحالات اللي كاينين كاملين وغتجيري لي زيرور انسي دو سويت. دونك هذا هو سكون ابل ان سيناريو. بحال دابا هنا في الديسكريبسيون ديال السيناريو نقدروا نزيدوا هاد اكستونسيون. تنكتبوا لي سيناريو ديالنا تيتسمى هذا السيناريو نومينال، وتنديروا لي زيكستونسيون يعني لي زيكسيبسيون ديالنا. راه كان الانترنت ني با نومبر خصنا نديرو، ولا كانت هذه انسي دو سويت. دونك هذا هو السيناريو الشباب سكون ابل سيناريو نومينال. دابا غندوزو لان دياغرام مهم تيتسمى دياغرام داكتيفيتي. مهم ريلاتيفمون، لان اهم دياغرام قلنا الشباب في يو ام ال هو الدياغرام دو كلاس اللي غنديرو من بعد. هو اللي مهم بزاف تيخدموا به تقريبا كاع لا بلوبار ديال لي زانجينيور ولا لي ديفلوبور ولا لي سوفتوير انجينير. وكاين اوسي لي دياغرام دو كا ديوتيليزاسيون موراه، عاد تيجي موراه دوطخ دياغرام بحال دياغرام دو سيكونس انسي دو سويت. دونك الدياغرام داكتيفيتي حتى هو شنو الغول ديالو؟ دونك اون بلوس دو ديسكريبسيون تكستويل le scénario peut être représenté en utilisant un diagramme d'activité. Ça veut dire le diagramme d'activité هي la représentation du scénario. Donc تكون عندك قلنا cas d'utilisation par exemple passer une commande، درتي السيناريو ديال لي زيتاب. ديما لي زيتاب الشباب ما تيعاونوكش باش تفهم مزيان، حيت لي زيتاب كاتبهم بالكتابه اون écriture textuelle، ما تيعاونوكش pour la modélisation pour la compréhension. دونك حسن هذوك لي زيتاب تدير لهم واحد الشيما ديالهم، بحال كيما درنا الشيما ولا داك الدياغرام دو كا ديوتيليزاسيون درنا رسمناه انسي دو سويت. حنا خصنا لي زيتاب نرسموهم. ملي ترسموا لي زيتاب ديال كل كا ديوتيليزاسيون عنده الدياغرام داكتيفيتي. كل سيناريو بالضبط، كل سيناريو تقدر دير ليه الدياغرام داكتيفيتي ديالو، ولا كل كا ديوتيليزاسيون تدير ليه الدياغرام داكتيفيتي ديالو. دونك ان كا ديوتيليزاسيون مونتر سكو في ou doit faire le système. Un diagramme d'activité permet de spécifier comment le système accomplit les fonctionnalités demandées. D'abord, ce que doit faire, ce que fait le système. D'abord, comment fait le système de le cas d'utilisation commander ou la passer la commande. Le comment, c'est les étapes. Les étapes qui me le scénario. Donc, un diagramme d'activité montre les actions à un très haut niveau d'abstraction avec les interactions entre elles. On utilise ce qu'on appelle des actions. On a des actions, pour chaque étape, ou des liens entre les actions, et des interactions, les actions. Donc, dans la pratique, les diagrammes d'activité sont bien adaptés
à cette phase de l'analyse qui consiste en l'expression des processus métiers comme un ensemble d'actions coordonnées pour atteindre un but. يعني كما حنا باقيين في هذيك لا فاز ديال لاناليز ديال لي بوزوان وديال لا فاز فونكسيونيل نعرفوا لابليكاسيون شنو تدير وغنكومونطيوها شويه كومون في شاك غير شويه ما تنديروش ديتاي دو ديتاي كومون هنا تدير chaque cas d'utilisation un diagramme d'activité donc un diagramme d'activité permet de définition permet de comme présenter l'algorithme c'est-à-dire les étapes de fonctionnalité ou تقدروا نسميوها workflow تقدروا من بعد ان شاء الله من في غالبا في 4e année ولا في 5e année ولا تقدروا تقراو سكون ابل لو workflow وكاينين دي لوجيسيال دي زوتي خاصين بهاد الورك فلو خدامين بهاد دي دياغرام بحال لي دياغرام ديال لاكتيفيتي معروفين بحال جو سي با بحال ورك فلو جين انسي دو سويت تقدروا من بعد كاين اللي متخصص بهم تيخدم فيهم تقدروا تقراوهم هادو قريتو في واحد من بعد سكون ابل لو ورك فلو دونك فيزواليزي لاسبي تمبوريل دي انتراكسيون يعني لو طون اللي مهم دابا في الدياغرام داكتيفيتي الوقت مهم لان تنبداو من الفوق غادي نازلين مع الوقت ماشي الدياغرام كا ديوتيليزاسيون ما فيهش الوقت تنديروا على لي فونكسيوناليتي ديال السيستم هما هادو الدياغرام داكتيفيتي فيه الوقت مهم يعني لا سكسيسيون شكون ليطاب الاولى شكون اللي موراها شكون اللي موراها انسي دو سويت donc l'aspect temporel le temps il est important donc connaître le sens des interactions bien sûr acteur vers système ou inverse يعني غنشوفوا لو سونس راه غادي واحد السام كل اكسيون شكون اللي موراها انسي دو سويت وديستانكي لو كان نومينال دي فاريونت شنو لو كان نومينال قلنا بحال السيناريو نومينال هو زعما لي كان نومينال هو السيناريو نومينال ولي فاريونت هما بحال قلتي لي زيكسيبسيون دونك تقدر حتى الدياغرام داكتيفيتي دير فيه غير الكانومينال وتقدر تجيري فيه حتى لي زيكسيبسيون ديرو جينيرال ازا كومبري نشوفوا دابا هنا كيفاش تيتشيماتيزا دونك الدياغرام داكتيفيتي فيه كما قلنا دي زاكسيون وفيه دي انتراكسيون ولا دي شوا اونتر لي زاكسيون هنا نشوفوا لي شوا باغ اكزومبل دونك اول حاجه تنبداو بهذا لو سيركل تيتسمى نو انيسيال تندير واحد لو سيركل لاحظتوا الشباب هنا الي بلان نوار بلان مهمه هذه دونك هنا تيتسمى لو نو انيسيال حيت قلنا خصنا نقولوا ملي غادي نبداو في هاد باغ اكزومبل هاد الكاد ديوتيليزاسيون اللي حنا خدامين عليه دونك ملي غادي نبداو من هنا من بعد هذه تسمى ان غيتي واحد السهم ولا اون فلاش ان غيتي وهنا تنبداو بلاكسيون الاولى دونك باغ هنا لاكسيون الاولى هنا في هاد الكاد ديوتيليزاسيون باغ ديال باسي ولا ان سكروتان دونك اول حاجه تنديرو سيليكسيوني ولا سيليكسيون دو تيب دو سكروتان هذه اول ايطاب باغ هنا تنديرو هنا ملي تديرو هاد لوزونج بحال هكا تتسمى ديسيزيون ولا تتسمى شوا يعني اف هاد لوزونج يعني اف ديال الالغوريثميك سي يعني تتقول سي راه كانت هاد لا كونديسيون محققه غندوزو من هنا سينو راه كانت هاد لا كونديسيون هي اللي محققه غندوزو من هنا دونك راه كانت باغ اكزومبل هاد لا كونديسيون اللي هنا سكروتان تيب بلاج اورير محقق دونك عقلوا لوزونج بحال معين تندوزو لهاد لاكسيون اللي تدار دونك اونتري ليست بلاج اورير راه كانت هاد ديسيزيون هاد الكونديسيون هادي اللي محققه سكروتان تيب بريفيرونس غندوزو هنايا غندوزو اونتري ليست بريفيرونس يعني عندنا جوج طرق هنا دو شومان دو زيتاب نقدروا نمشيو هنا نقدروا نمشيو هنا سولو هاد لا كونديسيون اللي هنايا تري بيان من بعد هنا هذه تتسمى جوانتور ولا فيزيون صافي دير كوا تنديرو بحال الكونديسيون غير هي السام غادي ليها وتنخرجوا منها دونك هنا ماشي كونديسيون ماشي بحال هنا السام خارج منها هنا داخل ليها تتسمى اون فيزيون صافي دير سوا السي من هنا سوا السي من هنا بجوجهم تيديوك لهاد ليطاب الاخرى باغ اكزومبل هي فاليداسيون وكرياسيون دو سكروتان دونك فاليداسيون كرياسيون دو سكروتان وهذه هي ليطاب باغ اكزومبل الاخرى صافي تدير سام وتدير هنا سكون ابل نو تيرمينال كيما بدينا من هنا نو انيسيال تنساليو هنا الحمد لله شكون الله في نو تيرمينال نو تيرمينال لاحظتوا كيفاش يكون سيركل بلان اون سيركلي دان سيركل راه لاحظتوا واحد السيركل هنا وسط منه باش تعرف هذا الديبي هو هذا وهذا هو الفان دونك هذا كان اكزومبل فاسيل ديال واحد لي زيتاب ولا سكون ابل ان ديغرام داكتيفيتي ولا ان بتي ورك فلو ديال لو كا ديوتيليزاسيون باغ اكزومبل رياليزي ان سكروتان نشوفوا هنا باغ اكزومبل ان اوتر اكزومبل هنا سكون ابل لا كونكورونس ولا الباراليليزم بعض المرات شي يكون عندنا ما تيكونش عندنا كونديسيون يا ندوز من هنا يا ندوز من هنا
بعض المرات تكون عندنا واحد دو زيتاب خصهم يتباساو اون باراليل اون ميم طون. دونك هنا لي زيتاب اللي تيتباساو اون ميم طون شنديروا لهم بهذا الرسم ديال تنرسموهم بحال هكا. دونك تنديروا بيان سور هذا هو الديبي ديالنا. باغ اكزومبل عندنا ريشيرش سكروتان، عندنا هنا تنديروا سكون ابيل ان فورك، ولا هنا واحد لو تري باش نقولوا ليه بالله هنا غنمشيو اون باراليل في هاد لاكسيون وفي هاد لاكسيون. لاكسيون كالكول ريزولتا سكروتان، واكسيون كالكول ليست ادريس كوريل. ومن بعد تنديروا هنا واحد التري واحد اخر تتسمى جوين ولا جوانتور، باش نقول لي صافي ملي غادي يساليو هادو بجوج، ملي غيساليو بجوج غيتجمعوا لي غندوزو لهاد ليطاب. دونك اون فوا ريزولتا سكروتان، ومن بعد هذه هي لا فان ديال الكا ديتيليزاسيون ديالي اللي خدام عليه. اذا كومبخي لاحظتوا دونك هذا بحال الكا ديتيليزاسيون ديالي ترجعوه سكون ابيل بواط بلونش، تنديطاييه تندير السيناريو ديالو، والسيناريو راه على حسب لينونسي شنو كتبوا لكم في لينونسي. كما قلنا غالبا الديغرام ديال داكتيفيتي راه ما تيعطيوش في الامتحان، تيعطيو كما قلنا غير كا ديتيليزاسيون والديغرام دو كلاس، وقدروا يعطيكم سيكونس. دونك نشوفوا هنا غنختم بهاد اكزومبل واحد اخر غنختم به. دونك هنا اكزومبل باغ اكزومبل عندي هنايا واحد ديغرام داكتيفيتي ديال retirer de l'argent. Donc on veut retirer par exemple de l'argent d'un guichet par exemple là. دونك هنا باغ اكزومبل اول حاجه تعرفوا مني شنو هي البديه ديال الكاد ديوتيليزاسيون ديالنا هي هادي. دونك هنا هذا هو النو انيسيال. اول حاجه غنديروا الاوبيراسيون الاولى لاكسيون الاولى هي انسيري اون كارت. ملي غي انسيري اون كارت غنديروا سيزير لو كود. ملي غنسيزيو لو كود هنا اش تلاحظوا هنا دونك هذه تتسمى قلنا ديسيزيون لا كونديسيون. كونديسيون على حسب شنو؟ راه كانت لو كود انفاليد تترجعني لسيزير لو كود، تنقول لي عاود سيزير لو كود. كل ما كان هاد لا كونديسيون محققه يعني كود انفاليد تنقول لي عاود رجع سيزي لو كود. راه كانت الكود فاليد شنقول ليه؟ تنقول ليه كمل دابا يلا كمل. من بعد تنقول ليه شوازيغ لوبيراسيون اللي بغيتي شنو باغي دير دابا بهاد في الكيشي. وبيان سور كاين الحاله الثالثه يقدر يانولي. دونك ما يكونش الكود فاليد يقدر يانولي. انولاسيون غتصيفطك نيشان لا فان تتروتيري دونك ريستيتوي ولا روتيري لا كارت. وكاين عندي هنا لاحظتوا هاد نو فينال. دونك فهمتوا كيفاش ترسموا الديغرام داكتيفيتي. نكمل دابا راه كان الكود فاليد باغ اكزومبل غنقول لي شوازي اون اوبيراسيون، وغندير هنا عاوتاني اون كونديسيون على حساب لوبيراسيون اللي شوازي. باغ اكزومبل هنا درت غير دوز اوبيراسيون، واش باغي دير غوتري ديال الفلوس ولا باغي دير ديبو باغي تحط الفلوس. دونك باغ اكزومبل راه كانت غوتري باغي تجبد الفلوس غنمشيو لهنا دونك سيزير لو مونطون اللي باغي تجبد. موراها شنو غادي ندير؟ شوازيغ لو كونت اللي باغي تجبد منه المونطون، يعني يقدر يكون عندك بليزيور كونت. هنا بيان سور ملي شوازيت لو كونت هنا درت واحد دو زاكسيون درتهم اون باراليل، يعني demande autorisation de retrait en même temps je vais afficher une publicité. وهنا ملي غادي يساليو هاد لي دو اوبيراسيون شنو درت واحد ديسيزيون راه كانت نون اوتوريزي، يعني ما عطاش اوتوريزاسيون باش نعطيو الفلوس. غادي نديو لاش لا لا فان. هنا قلنا دي جوانتور باش نمشي لغوتيري ريستيتوي كارت ونسالي. راه كانت اوتوريزي اش غنقول ليه دابا اعطيه لي بيي ديستريبيو لي بيي، اعطيه لي بيي وعاد غنمشي لا فان. فهمتوا ولا لا؟ دونك هذا هو لاكس اللي مشينا من هنا. باقي لنا واحد لاكس راه ما بغاش غوتري، بغا باغ اكزومبل ديبو. غنمشيو دونك سيزير لو مونطون اللي باغي يدخل، من بعد شوازير لو كونت اللي غتدخل فيه المونطون، وانسيري باغ اكزومبل لونفلوب ديال الفلوس باغ اكزومبل.